ذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذاب جهنم كان غراما إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما ما شاء الله. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون सुधा कर उसको ومن और सुधा कर और सुधा يفعل ذلك